مرحبا، اليوم إن شاء الله رح أعمل شيخ المحشي باللبن. وقبل ما أبلش ما تنسوا إذا عجبكم الفيديو تعملوا like و share و subscribe وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم كل شي جديد. بحتاج لدعمكم كتير، ويلا ما بدي أطول عليكم، خلونا نبلش. عندي هون نص كيلو لبن معزي، حطيت له بس معلقة صغيرة ملح، لازم ضل حركه بس تيغلي فيني اتركه. رشيت ملح على الباذنجان وحطيته بالشمس نص ساعة، ببطل يشرب زيت. أصول شيخ المحشي بنعملها بباذنجان مكبتل صغير، وبعد القلي بنعمل له خط عطوله وبنحشيها لحمة، بس أنا ما كان عندي متوفر، جود بالموجود على قول صديقتي. بدي أقلي اللحمة المفرومة، وقليت صنوبر مع رشة ملح ورشة بهار ورشة قرفة، وبعد ما يغلي ب10 دقايق بكون صار جاهز عندي. صبيته بصحن التقديم، حطيت أول طبقة من الباذنجان، حطيت عليهم اللحمة المفرومة، ورجعت غطيتهم بطبقة تانية، ورح زينهم بالصنوبر، واللحمة اللي بقيت كمان حطيتها على الوجه، ورشة قرفة على الوجه. وعادة بنقدم مع هالأكلة رز بالشعرية. كل المعلومات أو المقادير اللي رح تحتاجوها بتلاقوها تحت بصندوق الوصف. وسر تميزي لمسة إيدي. انتو شو سركن؟ خبروني بال comments تحت.